خاوتي ليكم هذا كاميو تاع نظافة، اغزروا ما النظافة. الواحد اللي ما يعرفش يتعبوه. احنا رانا عصيانين معاهم وعيونا حتى يقول العقبة هذه، واحد يروح وواحد جاي، هذه خدمتنا احنا. احنا نطلبوا من المواطنين تكون اذن صاغيه ويعطونا يد المساعدة، يرموا النفايات ديالهم في اوقات معينة كما كنا بكري زمان نرميو فيه وقت العامل يجي يرفدون فيه وقت. الحمار الاول، الحمار الزاوج، الحمار الثالث. السلام عليكم حبابنا، سمحوا لي كنت نحسب في الحمير والله، parce que الحمير قاعد ذبحتوهم منا تاع l'Algérie، كاع وكلتوهم منا والله. لا avec tous mes respects وكلتونا، حاشاكم وحاشا قدركم، حاشا المتسنتين وحاشا اللي نحجموا. الحمار امه فوت الثورة، كاين اللي هذوك اللي ما يستاهلوش باش نقول لهم حاشاكم، والله ما يستاهلوا. الحمار فوت الثورة الرب المعبود، الحمير كاع ذبحتوهم وكاع وكلتوهم الشعب الجزائري. الحمير راكم مكشوفين، ربي راه يخلص، هاي الدولة خلصت فيكم. الرب والله لاني نستشفى فيكم، والله لاني نستشفى، نقول لك على راني نستشفى parce que ما جملتوش على خوكم المسلم، وكلتوه الحمار الحمير انتم ذبحتوا، surtout هذاك اللي يذبح شراه جايك الحمار كاع كملتوهم لنا تاع l'Algérie، ما خليتونا الحمير. الحمير الاصفر الاخضر البني تشيني كاع الحمير بترتوهم. كاين اللي رديتوه غزال، كنتوا تقولوا له هذا اللحم تاع الغزال، وكاين اللي كان يشري على باله اللحم تاع حمار، parce que الحمار انا وصلتني المعلومة كان يدير 90,000 قالوا لي، واللحم ال frais يدير 150,000 باينة. سما شايل comparaison بين الحمار تاع 150,000، بين الحمار تاع 90,000 وبين الخروف 150,000. عارف على الكلمة اللي غلطت فيها عمي، ماكش دولة اللي ما تجمعش عليكم، ربي سخر عليكم دولة غادي تكسلكم الدولة. الحمد لله رانا نشوفوها راه تخدم، والله رانا نشوفوها راه تخدم، ونحيوها ونحيو الجزائر ونحيو بلادنا. نحب بلادي تكون بخير، نحب بلادي تكون bien، ما نوكلهمش الحمير انا في بلادي، لا نوكلهم حاجة شابه parce que هذه بلادي. والله ها الحمار والله ما مش باين نقول لك الحمار فوت الثورة، والله ما بقاتش comparer parce que انت ذبحته الخانز والله. يجبدها جبدها ماذا بيك كسرها. السلام عليكم.